نجوع الجنوب كانت البداية، كانت الأحداث بين نجع المحاليل والغجر. هناك رحم الظل حين سقطت النخلات العاليات وانكشف ضوء الشمس. يموت ساكن حنايا القلب من جوا ومن برا شبعنا أنين. يموت صرخنا يعوي في قلوبنا وعيمزع دموع العين. يموت ساكن حنايا القلب من جوا ومن برا شبعنا أنين. يموت صرخنا يعوي في قلوبنا وعيمزع دموع العين. يموت ومين فينا اللي هيحاسب ويتحاسب يوم يمين. يموت بعيد بعيد عنا عيوننا ما تبكى الغليل، عيوننا ما تبكى الغليل. يموت سلاحنا عندنا وحياتنا ما تستوى منا دمعة عين. يموت حجي أصون حجي وضاع حجي أجيبه منين، وضاع حجي وأجيبه منين. يموت يا لا.
موت قرب على العادي لنك غالي يا موت بعيد عن الغليل يا موت عبارك عشر يا مبارك.
يا موت قرب على العادي هنا غالي يا موت بعيد عن الغليل يا موت بعيد عن الغليل يا موت حضرتك يا جمال يعني انتي جايه تسافر ولا لا بتحبني ولا لا مش فاهم على حسب في حبك لكن جايه مش كاش يعني هو بالنسبه لي حيلنا وانا ممكن تتشكل عليا وبقيت زنزانه وجواها لكن حب ورا من
ماني استغربت من حاجتها ليه؟ لكن مش سؤالك يجي تعبان،
فرح مين؟ جمال. جمال تعالي. سامع متعوض ليه يا كبير الغضب؟ مش عارف تسأل انا كنت خطيبها من 3 سنين؟ حلفها يعني؟ سكر خشمك. لا اصرف عيني يا دادي، مش عارف حلوية ولا حزنها على حبك الجديد. يا مين كبرها ودوني بعزك فيه؟ سامي يا يا موت قرب على العادي هنا الغالي، يا موت بعيد عن الغالين، يا موت الدرجات اللي بتعليق كفايه اليوم الجو.
أنا ليا كرامة زينك بيني، وعشان فيها أتجوز سامح، أقفل على نفسي وعلى جوزي باب قبري. بضايق لازم عليا حد وخلي بنتي تتعالج. جيتي من غير الجهنم يا جمال، خبرزيني ما تفتكيش جدك يا شيخ الفراشات فاكرة؟ يا موت يا موت قرب على العادي هناك غالي، يا موت بعيد عن الغالين، يا موت غدل انت كنت بتكلم وتنفحت الغالي زي نقطة وبنتنا يا جيت تاني بعد من فين ولاد الظلم وولاد الغصب كان ولاد الجبال يتضمهم بالغضب يا جيت تاني بعشق الغالي لما يعشق ما بيفرد بين الخلايق يا جيت يا موت قرب على العادي هناك غالي يا موت بعيد عن الغالين يا موت وقتها قلب النهر يومين اتنين عدوا لقيتك بتتجوز من تعب يا جمال تكتلك يا ساجي جنبي من يومك ما شافش فرح يا جمال تفتكر ان الزمن بيدوش الحكاية ولا بتتغوط في اليوم ما في شيء يقدر ينزع اسكت صوتك عم بيحرق فرش قلبي صورتك محفورة في قلبي وما في حد يقدر ينزع هنتقابل يا جمال مهما طال الليل وزاد عتمة هنتقابل يا جمال هنتقابل كل الرجال الغدر عم يفكر نفس
يكون من فصل عدد. أخبارك يا وليد، إني شايف أبوك وعوضك قدامك من الحياة العالية. بعد المايك أقول لك لا كما كان لك. سهل مايكل هنتأخر على العرس. يا الأمير عروستك زينة يا الأمير حبابك عشرة يا الأمير عروستك زينة يا الأمير حبابك عشرة بسون العشرة بسون العشرة يا الأمير سيد الجباين يا الأمير عجبان وعايق يا الأمير سيد الجباين يا الأمير عجبان وعايق يا الأمير حبابك عشرة بسون العشرة بسون العشرة يا الأمير يا عروسة بالفستان طل بعريسك عجبان وتملي يا عروسة بالفستان طل بعريسك عجبان وتملي هاي صورة ويصور العشرة وحبابك عشرة يا الأمير دقوا المزاهر وفرحوا بعريس وعروسته سبحوا دقوا المزاهر وفرحوا بعريس وعروسته سبحوا فنا نروحي من أفرح وحبابك وحبابك عشرة يا الأمير يا الأمير يا الأمير يا الأمير عروستك زينة يا الأمير الصباح رجعي بتاع الصوابع على شريطها حضرتكم عشرة يا بلد الكبائر يا بلد الوصول يكفي شوف البنية شبح العرس المتطرقة أحسن من أنثى العيد الأخر شبل معلش يا أنثى راحي يا غرايبيني دم ايه يا عم يجي الحكم دم غرايبيني
بابك يا عروسه يا ولد قمر قمر نزل من السماء وقراني نسي صار للقمر فرحان ولد قران ضحى الامل اوه يا بني الله جميل كبرهم اطول عليهم عشان تلحالهم كيف عشان تلحالهم لحد ما يقرب راحينك اهرب يا جمال الظهر هم من هنا يا مي والجمر طلع هننضرهم والله جري عشيق البناية والبناية اسجدوا انتوا العملة دي زمانها الموت لما هو لا يقتل عملته لازم كل واحد يدي بحواه احسن حواجة عملناها اننا هربنا بالليل كل واحد عارفك على الثاني يا تنزلوا ضرب عروق الجبايل ما دمهم بيصرخ راهي دي الصفة من جدتهم هصفيه يا مايتي وخلي دمهم يشق عتمة الليل جميل خبرهم نحضر عليهم وشان تلحالهم كيف بشان تلحال بحضر بالي راحين اهرب يا جمال اطلعهم ليه يا مايتي لو الجمر طلع هننظرهم الغدر يشيل البناية والبناية يشيل العبد دي زمان الموت ده هو اللي هيصل عملاتهم لازم كل واحد يدي بحواه احسن حواجة عملناها من هربنا من الليل خلي دمهم يشوف عن الليل السمر عمي على نفسك مع شبيك السحاب الله السمر عمي الجمل باقي مخنوق السحاب مغطي سمر عمي طارق يا سامي السحاب مغطي سمر عمي طارق يا سامي السحاب مغطي سمر عمي الجمل فعل الجناحات ومضور عليكم بالأمان السحاب يا مطر تكون رحيم عليكم
Thank you.
رابطوك يا أستاذ محمد النجار.